من الحاجات اللي تخلينا ماناش قاعدين نقدموا انه احنا في ثقافتنا نعتبروا انه الجسد عوره، ومن المنطق هذا مستحيل نجموا نقدمه ولا نجموا نمسوه ولا نسالوه ولا نبربشوه ولا نحيروه ولا نهزوه في متاهات نتاع questionnement نتاع recherche. Tant qu'on est encore في العقلية هذه ما نجموش نقدموا. هذاك علاش la danse contemporaine et le corps معناها tout ce qui est en rapport avec la création publique, il est très très important pour pouvoir avancer، خاطر impossible cette machine, cette créature que معناها اللي انا نقدس لها تقول demi-dieu, je suis le dieu بيدو. اذا كان نحكيو الماكينة de son intérieur، معناها ال fonctionnement نتاعها، les réactions نتاعها، مش نعرفوا منه واحد la généralité اللي زعما le corps tabou، غطي صدرك، غطي بزادك، ما تمسش، ما تعملش، حرام، blocage blocage blocage، انك ما تعرفش عليه. حتى نقول لك احنا نقولوا المحيط نعرفوا منه 1%، eh ben le corps même pas 0, on l'ignore, cette machine اللي هي extraordinaire واللي هي d'une richesse. يعني عندك حتى ومازال قد ما لوجوا، قد ما اقترحوا، قد ومازال مازلنا نجهلوا فيها برشا حاجات. Donc تقول لي انت le corps est fondamental و l'avenir de la scène في العالم c'est le corps, pas que le texte، الاقتراحات، le théâtre. انا نقول l'avenir de la scène, c'est cette machine qui est extraordinaire et qui est tellement riche كون نجهلوها، ما نعرفوش منها برشا. En fait لهيكم التكاثر تلعبت le 11 فيفريي والحكاية صارت في مارس، pour dire que راهو تلعبت و première وصحافه كتبت وتعديت في النسمه وتعديت في الاذاعات وحكيت على الهاكم التكاثر و y avait aucun problème والناس الكل سمعت. Mais نقول انا فما اللي يصطادوا في الماء العكر هذيك، لقاوها فرصة باش يعاودوا يحايروا يرجعوا. نقابة الائمة بعثوا عدل المنفذ للمسرح الوطني، قال لك شنو؟ مس من المقدسات، مس من المقدسات هي من القرآن، ولكن انك تستشهد بجملة ولا كلمة من القران ما نعتبروهش مس من المقدسات، بل بالعكس هي لغة عربية بالاساس، لغة عربية ومن حق باش نوظف اللغة العربيه. وانا قلت معناها يجي شوف العمل علينا، تقول لي انت لا ممنوع، شنو هو اللي ممنوع؟ انا في الدستور عملنا زعما ثوره، في الدستور فما حرية المعتقد وحريه الضمير وهذاك الكل. انا نلعب غادي واستعملت كلمة في عمل راقي، هما غاضتهم زعما خاطر اللي زاد طين بله نقول انا انه علاقته بالجسد اللي هما يعتبروا الجسد عورة déjà. Donc كيفاش affiche فيها بنات واولاد مخلطه والهاكم التكاثر؟ المعنيين بالامر، لاني انا في مؤسسة وطنية وما حبيتش الحكاية تكبر اكثر من حجمها، مثلا انا هو مولود جديد واللي انا فرحان به، j'avais معناها نقول انت mon cadeau d'anniversaire 50 ans، يعني اللي حتى قبل لا نخدموا، قبل لا نبداو في التمارين من اصله، toute l'équipe في بالها، قلت لهم باش نطلع ال barre، نطلع ال barre, c'est un défi, c'est mon cadeau d'anniversaire 50 ans، باش نعمل pièce نطلع الحكاية الفوق، خاطر la danse d'accord فما ناس تتبع، c'est une minorité minorité، احنا هكا حلقة صغيره. لا خلي الناس تسمع، خلي الناس تسمع. عمري لا كنت باش نمشي زعما نعمل buzz ولا دري شنو. قناعاتي انا en tant que témoin تونسي ولد بحر، حضرت من اللي خرجونا من المكتب يحيى بورقيبة حتى لزين العابدين حتى ل 11 جانفي، كل شيء تبعته وريت. En tant qu'observateur ما تنجمش تقعد تفرج كيما نقول لك انا non، انا parce que انا artiste ال politique ما يهمنيش. De quoi on parle؟ سامحني، معناها de quel ما انا فاش قاعد نعمل؟ انا j'invite un public en tant qu'artiste ولا j'écris ولا je propose ولا je questionne ولا هذاك الكل. Pourquoi faire du bla bla bla؟ ما هو il faut معناها il faut se battre par rapport شنو صاير، خاطر كي تمشي jusqu'au bout. Mais j'étais pas vraiment le maître ترى شنو، il fallait معناها qu'on décide ensemble. ما حبيتش نزيد نصعد، انا قلت خلي يزي، خليك هيك الهاكم التكاثر، ونعنيها الكلمة نقصدها كلها تتكاثر وتتكالب على السلطه، على المصلحة الخاصه، على الانتهازيه، على هات هات، معناها دخلوا على البلاد مفهوم الغنيمه. في نفس الوقت، في نفس المده، وجرايد تكتب. انا دار امي في الزهره، نعيش انا نمشي ونجي بين تونس والزهرة ويعرفوني نعيش في الليل، نسهر بعد الخدمه، نمشي نعمل l'apéro نتاعي مع اصحابي وذاك. هبطت من ال train. اخر train 10:30 تونس العاصمه، 10:30، ماهيش catastrophe. ما روحتش مع 3 متاع الليل، انا سكران ميت وعندي حقيبه. علاش وليت ندور civil؟ ما نحبش خلي اموري كل في البيرو ولا في الدار. عندي peut-être مغريه، ما نعرفش. هبطت في المحطة تاع الزهره، باش تخرج لازم تهبط الدروج وتطلع وتعاود تخرج. يعني انا هبط في الدروج 4، mais 4، وانا نقول Dieu merci ما تقتلتش، خاطر انا عنيف زاده. انا قبل الرقص انا من les arts martiaux جاي، مانيش خصيص معناها ولا. الحمد لله، Dieu merci، دفعت باللي نجم ندافع، mais quand même je garde les traces. معناها ضربه خطيرة خطيره. انا نقول c'est des professionnels à la limite، مقصوده. خاطر معروف معروف معروف، je suis pas un inconnu، surtout مانيش في دراوين، انا في حومتي، que ce soit هنا ولا في الزهره، الناس تعرفني وما عنديش مشاكل مع حتى حد وما عندي بونتوات مع حتى حد، والناس الكل تحبني والناس الكل تقدرني. معناها ما نقول زعما لا حسابات لا عقبات لا تحت الطاوله، لاني للبيع لاني للشراء، مريقل، نخدم نظيف انا. وفي الوقت هذاك، علاش مش قبل بعام ولا علاش مش توا؟ في وقتها. donc الفاهم يفهم. وانا ما حبيتش نساعد، قلت خلي احجب العنوان وجينا نطرحوا débat: est-ce qu'on a le droit؟ est-ce que مقدسات pas مقدسات؟ de quelles مقدسات تحكي؟ انا مقدسات؟ معناها انت تاجر بالدين، تجي تحكي علي اللي انا نخدم في خدمتي، تقول لي tu n'as pas le droit. Non، j'ai le droit. donc ما زلت ما بديتش نحضر في جديد، mais جديد كله في نفس المنطق، في نفس ال démarche. انا je développe un parcours، une démarche، مانيش انا من شجرة لشجره. Non، c'est un choix. هو نجم من شجرة لشجره. انا axe من اللي بديت نكتب ونتحمل مسؤوليتي، يعني انا نستدعى public اللي انا ربيته على يديا، dans le sens كي تعلق نجيب خلف الله يجيو بالذمه باش يشوفوا ايش قاعد يعمل، ايش باش يقترح جديد. D'accord، je rigole pas، انا نخدم وفي نفس الخط. Donc جاي encore pire، dans le bon sens، انه bien sûr miroir. انا كي نعيط public، bien sûr، وهذاك دوري ولا دور اي واحد il traite la scène. معناها تخدم scène، تعيط للعباد، شنو معناها باش تعمل لهم؟ شنو باش تخليهم؟ شنو فما؟ هو des choix، فما الكافي شانتا وفما الهشك بشك وفما اشترط لا choix pas dans ça، la danse contemporaine، la danse théâtre. انا je suis dans la provocation، ندردعك ونقلقك ونفيقك ونعطيك كف ومن بعد نقول لك سامحني، ومن بعد معناها فما علاقه، ماهيش spectacle فرجه. معناها فما dialogue، فما discours، فما موقف. فماش انا عملت جوله في الجهات en rapport مع ال création تاع nouveau ballet واحد، باش نجيبوا des danseurs و danseuses من الجهات. Eh ben ما فماش بنات تشطح حبيبي. Et ça veut tout dire، ça veut tout dire. الاولاد خاطر في الشارع وحدهم ويتكربسوا وحدهم ويترينوا وحدهم، وكل concurrence في بعضهم، qui fait quoi، وشكون يعمل خير، وينقلوا من التلفز وكذا، من السينما ولا من اليوتيوب، ويقلدوا يقلدوا. هذاك تكوين، هذاك التكوين في الشارع. Mais les filles فماش، ما فماش، صدقني ما فماش. 15 ولايد وبنيه وبنيه، تلقى la famille زعما هكا ouverte شوية وتقول oui و pourquoi pas وترى شنو. Mais sinon، de quel corps on parle اليوم؟ مغيب. Mais كي تشوف انت اليوم فاش قاعدين يبيعوا لنا، احنا كبرنا peut-être ملقحين ملقحين، ça y est، on est vaccinés، donc نجموا نقول انت بعد كي نعملوا هكا زابي بيناتنا فلسه n'importe quoi. Mais انا كيف نقول انا اولادي صغيرين صغيرين، j'ai des enfants، نقول باش قاعدين يتغذاو وفاش قاعدين يكونسوميو وفاش قاعدين شنيا. Il y a tout sauf que انه نمشيو ل l'essentiel.